السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عماد خادم من صفحة Club Réseau Informatique. في الفيديو رقم 7 غادي نشوفو فيه la boucle répétitive pour، نشوفو ال syntaxe ديالها، نشوفو كيفاش نابليكيو عليها un exemple، وكذلك غادي نشوفو la différence بين les trois boucles répétitives. على بركة الله نلونسيو cours ديالنا وهذا. عندنا la structure répétitive pour fin pour. اول حاجه نبداو بواحد l'exemple كيف سبق لينا وخدمنا les boucles اللي سبقوا، هو انني طلبت منكم تكريو لي واحد l'algorithme اللي غادي afficher ليا واحد ال message 10 ديال المرات. متفقين؟ Bon، قلنا بانه في اول فكره قدر انها تجي لواحد هي بانه غادي يديرو ب écrire، يعني un algorithme متعلق غير ب l'affichage هكاك، باش ان هاد الكتابه هذه هي اللي غادي تكون عندنا normalement قبل ما نعرفوا les boucles répétitives. بالنسبه la solution ديال هاد l'exercice، ديال هاد l'exemple هذا، درناه في tant que وفي répéter jusqu'à. دابا حنا نبقاو محتفظين بنفس les syntaxes عندنا اللي شفناه. دابا غادي نشوفو la syntaxe ديال pour، غادي نشرحوه. دابا في la syntaxe ديال pour قال لك تجي تتكتب، كتدخل ب pour كيف عندنا هنا، اننا كنكتبو pour كنسدوها ب fin pour، يعني ال boucle كتبدا ب pour وكتسالي لينا ب fin pour. كنجيو كنشوفو اشنو هما الشروط اللي عندنا وكيفاش كتخدم هاد la boucle. فهاد la boucle اشنو قال لك؟ قال لك هو انه كنجيو في الاول تنحطو ال compteur اللي تيخدم لينا وسط traitement. كنجيو كنعطيوه واحد la valeur initiale باش كنعرفوه، حيت في les boucles اللي سبقو كنا كنجيو وكنعرفو واحد ال valeur في البداية، كان انيسياليزيوها اما بال zéro اما بال un. هنا حنا هنا ما كان انيسياليزيوش قبل ما نجيو la boucle. هاد la boucle هادي هي كلشي كنديروه وسط منا، يعني la valeur initiale منين بغينا يبدا لينا l'exécution ديال ال traitement à la valeur finale، يعني اشنو هي اخر valeur بغيتي يوصل ليها. عاد باش كنديرو ال pas، يعني نشوفو كيفاش كنستعملو هاد ال pas. كاين شي حالات ما نستعملوش فيهم les pas وتبقى عندنا l'exécution صحيح. كنجيو كنديرو ال traitement. فاش كنديرو ال traitement تنرجعو تنشوفو كان انكريمونتيو بواحد par défaut اللي هو اللي عندنا هاد ال pas، حيت par défaut هو كي اجوتي ليا ال compteur زائد واحد. كنا بادينو مثلا درنا pour i de par exemple de 0 à 7. هو في الاول غادي يبدا ان i غادي تاخد zéro، غادي يدخل لينا لهنا zéro صغر من la valeur finale، يعني كتكون اصغر من او يساوي la valeur finale، تتكون عندنا صحيحه. كندخلو تنديرو ال traitement، كنكملو ال traitement، تنجيو تن انكريمونتيو بواحد، تنزيدو هاد الواحد، وتنجيو تنشوفو واش هاد ال nombre i اللي ولا عندنا دابا اللي غادي تكون عندنا هي zéro plus un، هي un، واش un صغر من la valeur finale؟ Si oui، غندخلو عاوتاني نديرو ال traitement، تنكملو ال traitement، تنعاودو نرجعو نديرو l'incrémentation بواحد، تولي عندنا جوج، جوج صغار من او يساوي 7، vrai، donc exécuter la traitement. عندنا هنا التعريف ديال كل كلمة في هادو. ال v c'est يعني هي la variable entier، يعني تكون بال type entier، qui compte le nombre de répétitions، هو اللي كيحسب لينا ال nombre ديال داكشي اللي كيبقى يتعاود لينا في ال traitement. ال v i هي la valeur initiale à laquelle la vc est initialisée، يعني هي باش كان انيسياليزيو la variable vc اللي كنديكلاريو في الاول. ال vf هي la valeur finale، متفقين؟ Terminer في ال V هي la valeur اللي غادي تنتهي بها داك ال compteur اللي درنا. ال VP هي la valeur du pas. حنا قلنا par défaut ال pas كتكون plus 1. ممكن في شي حاجه اخرى نديرو في ال pas 2، نقدرو نديرو moins 1. هادو هما اللي غادي نشوفو في un exemple باش تفهموهم. Bon، كندوزو من la syntaxe نشوفو la boucle pour. بالنسبه l'organigramme، قلنا la syntaxe ديال هذا هو تتبدا pour، كتنتهي ب fin pour. تنديرو l'indice ولا la valeur ديال ال compteur باش كنحسبو les tâches اللي غادي نديرو، la valeur initiale et la valeur finale و ال pas. ال pas ديك الساعه كنديرو pas 1 ولا pas moins 1، يعني على حساب داكشي اللي عندنا في l'exercice. غادي نجيو نشوفو كيفاش غادي يخدم لينا هذا. اول حاجه عندنا début، من بعد ال début غادي نجيو l'index تنديروه تيساوي ليا la valeur initiale باش initialisينا حنا la boucle باش كبدا. من بعد تيجي تطبق لينا واحد la condition، تتشوف لينا واش داك l'index صغر من او يساوي la valeur finale، حيت ما يمكنش غادي نجي انا نبغي نقول ليه بدا ليا من مثلا من -1 ل1، لا، من 1 -1. هنا خاصنا نريڨلو واحد truc هنا هو اللي متعلق لينا ب les pas هذا باش تولي لينا possible. فاش كيلقى بانه l'index الا كان كبر من la valeur finale تيقول لك impossible، ما يمكنش، donc وتيخرج. اما فاش كيسيب لينا l'index صغر من la valeur finale تيقول لك راه oui، alors غنديرو la tâche. من بعد la tâche تنجيو تن décrémenter la valeur initiale ب1، ولا داكشي اللي درت انا في ال pas، درت plus 2 غادي ولا ي décrémenter ليا la valeur ب plus 2، درت 10 ولا يزيد ليا 10 في كل exécution. كيرجع لينا كيف لاحظنا هنا، تيرجع لينا عاوتاني لفوق la condition ديال l'index صغر من la valeur finale، يعني ما كيبداش ليا عاوتاني من l'index يساوي la valeur initiale، حيت la valeur initiale ت décrémenter plus 1. تيبدا ليا ب l'index، كيصيبون faux ولا non يعني، وكيخرج ليا من la boucle. هنا الملاحظه شنو هو؟ عندنا le nombre de répétitions des actions est connu، يعني معروف، ماشي infini ولا كيف شفنا في les boucles الاخرين يقدر يكون لينا غير معروفين. هنا حنا تنعرفوا باننا بغينا نديرو مثلا بغينا afficherيو من 1 حتى ل7، تنعرفوا la valeur الاولى هي 1، تنعرفوا la valeur الاخرى هي 7. La valeur initiale peut être incrémentée pour atteindre une valeur finale. كتبقى décrémenter لينا la valeur initiale حتى تتوصل لينا la valeur finale، وتما فين كتخرج لينا من la boucle pour. نشوفو هنا عندنا des remarques. La boucle pour est utilisée lorsqu'on connaît le nombre de répétitions de traitement d'avance. يعني كنستخدموها فاش نكونوا عارفين باش غادي نبداو وفين غادي نوصلو. الا ما كناش غادي نعرفو فين غادي نوصلو، تماك ما كنستخدموش هاد la boucle pour. نقدروا نستخدمو répéter jusqu'à ولا نستخدمو tant que. La valeur des pas peut être positive ou négative et par conséquent il faut au départ de la boucle que V initial inférieur ou égal à V final ou V initial supérieur ou égal la valeur. هذه اشنو كتعني لنا؟ كتعني لنا بانه دائما خاص يكون عندنا الترتيب صحيح. مثلا انطلقنا من 0 نوصلو مثلا ل10، يعني هذه غادي وكتزاد لينا ب1، ب2، ب3 تتوصل ل10. ولكن الى جيت قلت لك غادي تنطلق ليا من par exemple غادي تنطلق ليا من نديرو من 10 حتى ل 0، هنا تيولي عندنا داك la condition ديال la valeur initiale ماشي صغر من la valeur finale. ولكن هنا باش نقادو هادي تنجيو تنديرو ال pas هي moins 1، يعني بانه هنا ما كيزيدش، تينقص، تتولي عندي تا هادي vrai. متفقين؟ مثلا جيت انا قلت لك بغيت نبدا عندي واحد. ال compteur i بغى يبدا ليا من 5، ياك متفقين؟ من 5 حتى 4، وانا ما ديرش ليه ال pas. Alors هنا logiquement كيلقى بانه من 5 4، 4 صغر من 5، اذا illogique. علاش كيعتبرها illogique؟ حيت ما دايرينش ال pas moins un، يعني بانه غادي تي décrémenter بال négatif، ماشي تيزيد لينا بال positif. كنشوفو هنا la valeur de pas est égale à 1 par défaut. Alors عندنا les étapes d'exécution ديال la boucle pour. اول étape عندنا هي initialisation ديال ال compteur، يعني la variable نحطو في ال compteur par la valeur initiale, comme si on va VC V I. عندنا الثانية هو test si إلا كانت لينا la valeur initiale dépasse plus ou moins la valeur finale du côté supérieur et négatif selon le positif ou la négatif du pas. يعني احنا كيف قلنا في داك les exemples اللي قلنا قبيله، باننا كنبقى كنشوفوا الا كان اننا غاديين من الكبير مثلا للصغير، يعني راه عندنا les pas négatifs، خصنا نديرو pas moins un. اما كان عندنا غادي من الصغير للكبير، يعني بانه ال pas positif plus un، كتبقى تزاد لينا وكتعطينا la logique ديال la boucle صحيح. Alors la boucle s'arrête, l'exécution se produit après fin pour. Sinon, l'exécution de traitement, l'incrémentation et décrémenter la valeur. Si, هنا واحد petite erreur. إلا كانت oui، هنا كنحيدو هادي si. إلا كانت لينا هنا non، alors la boucle غادي توقف. اما إلا كانت لينا la condition صحيحه، اذا نديرو l'exécution ديال traitement ونديرو l'incrémentation ولا décrémentation ديال la valeur ديال ال compteur، يعني ال variable compteur par la valeur de pas, retour l'étape 2. Bon، غادي ندوزو دابا، غادي نشوفو، نحيدو هادي، نجيو نديرو l'exemple اللي غنشوفو ديال l'exemple اللي قلنا او عندنا ب répéter jusqu'à، يعني كنا غادي نوضعوهم بثلاثة باش نديرو la comparaison بيناتهم. قلنا في répéter لابد اننا تن initialiser يو ال compteur ديالنا، ال compteur ديال les répétitions في الاول، وتنجيو تنحطوه كيفاش تي incrémenter لينا هنا plus un. وكذلك فاش تنجيو tant que، يعني عندنا initialisation وعندنا l'incrémentation تنكتبوها، عاد باش l'affichage، عاد باش كاين عندنا هنا la condition. في حين انه عندنا في la boucle pour تلاحظوا بان هي صغار منهم كاملين، ولكن نشرحوا شنو جينا. عرفنا حنا le compteur هو سميناه n en entier، قلنا ليه غادي تبدا ليا من 1 تتوصل ليا ل10. ما درتش ال pas حيت par défaut ملي ما تنكتبش ال pas راه كيبقى incrémenter ب plus un. غيجي في المره الاولى عنده 1، غادي يدخل، غادي يكتب club réseau informatique un، غادي يرجع incrémenter ليا، غادي يزيد 1، غادي يهز هذيك الواحد ويجي يشوفو واش صغر من 10 او يساوي 10. C'est vrai، كيجي تيقول لي club réseau informatique deux، تيجي عاوتاني تي incrémenter ليا، تيزيد 1، وتيجي يشوف la condition واش صغر من 10، صغر من او يساوي 10، تيكتب 3، 4، 5 حتى توصل ليا ل9. 9 تيجي تي incrémenter هي 10، 10 صغار من او يساوي 10، vrai، تيكتب ليا club réseau informatique 10. تيجي دابا تيرجع ليا لهنا، تي incrémenter، تتولى 11. واش 11 صغار من او يساوي 10؟ Donc لا، كي sauter ليا منا، كيدير ليا la fin ديال la boucle. متفقين؟ Bon، بقى لينا نديرو نفس l'exemple اللي كنا تنديرو في les boucles كاملين. قلنا بانه في الاول تن initialiser يو، تيجي هذا عندنا. تنسولوه اشنو تيقول لك: انا راه بغيت ندير ربعة ديال les cercles وغادي نبدا من 1 حتى 4. تنقول له متفقين، دير. تيكمل راسو، تيدير الاولى، تيدير الثانيه، تيدير الثالثه، الدوره الثالثه، تيجي تيدير الرابعه حتى هي تيسجلها، تيدير الخامسه، تيدير الرابعه، تيبغي يدير الخامسه، تيقول لي لا راه كملتي. يعني la boucle pour هي كدير l'exécution كلشي، هي بحال تنقولوا قائمه بذاتها بالنسبه les valeurs initiales، la valeur finale، وبالنسبه ال compteur كيفاش كيخدم، تي décrémenter بال un ولا بال moins un. Bon، غادي نجي، ها هو تيخرج ملي كيلقى بانه غادي يفوت 5 تيخرج. كيف حنا غادي نخرجو من ال cours ديالنا ونجيو نلونسيو l'émulateur ديالنا باش نشوفو كيفاش غادي نخدمو هاد la boucle. قلنا باننا نديرو واحد l'exemple ب la boucle pour، غادي نديروه بالاول بلا pas، يعني بال par défaut. جانا قال لك فلا تنعرفو ال compteur شنو هو، مثلا نعرفو حنا ب n ولا ب i ولا ب vi. منين بغيناه يبدا؟ بغينا يبدا لينا من 1. تالي شنو هي la valeur finale؟ بغينا afficher ليا 10 ديال العدد، يعني حتى ل10. وغادي نجي ونقول لي afficher ليا مثلا غير من 1 حتى ل10. نجيو نقولو لي écrire، ها هي écrire، غادي نديرو ليه حنا سميناها n. نشوفو واش exécuta لينا. ها هو exécuta لينا من 1 حتى ل10. بغينا نزيدو واحد ال message هنا، bienvenue، نديرو ليها هكذا، نديرو ليها، ها هو تي afficher لينا من 1 حتى ل10. هنا بالنسبة لهاد l'émulateur تيخدم ب les pas، فاش كيلقى بان logiquement اما من الصغير الكبير ولا من الكبير الصغير ما تيخلقش ليه مشكل. نبداو من 10 حتى نديرو حتى ل1. غادي afficher ليا من 10 حتى ل1. ها هي bienvenue 10 jusqu'à bienvenue 1. يعني هنا ما خلق ليا حتى شي مشكل من هذاك اللي قلنا، ولكن غادي نديرو exemple اخر ب les pas باش غادي تفهم لكم مزيان ال syntaxe. غادي نسميوه j، نسميوه i. i منين غادي يبدا ليا؟ غادي يبدا ليا par exemple يبدا ليا من ال 0 حتى ل100، نديرو حتى ل20 ياك، و incrémenter ليا باش يبقى يزيد ليا مثلا ب 2. نشوفو شنو غادي، واش غادي يعطينا l'exécution. ايوا نبقاو نافيشيو في هذا، هو نحيدو هذا، نديرو هنا écrire nombre، اش من nombre؟ Nombre i. غادي afficher ليا دابا الاعداد، تيبقى يزيد ب2. نديرو par exemple بغينا نديرو هنا نديرو plus 4، متفقين ولا 4؟ شوفو plus 4 اش تعطيني، من 0، 4، 8، يعني تي incrémenter ليا ب4 في كل répétition عندنا هنا. الا جينا درنا ليه هنا moins 2، ولكن خصنا نحافظو على la logique، يعني خص يبدا ليا من الكبير يوصلو ليا للصغير. شوفوا هنا تيعطينا 20، 18، هو غادي décrémenter ليا ب moins 2. كنتمنى هنا يكون هادشي هذا واضح، وغادي نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله نشوفوا فيه les exercices ديال les boucles répétitives.